الجرانولا اللي بتتعمل في البيت احلى جرانولا هتدوقوها اللي انتوا هتعملوها بايديكم، فريش وطبيعيه ومكوناتها كلها مضمونه وريحتها بتملى البيت. انا بحب احط حاجات كتيره جدا عليها، كل اللي بحب اكله على الفطار بحب اضيفه في الجرانولا بتاعتي. انتوا ممكن تستبدلوا حاجات بكل المتوافر عندكم او حتى تغيروا اللي انا حطاه. انا هكتب لكم المكونات في الكابشن اللي انا ضفتها عشان اديكوا افكار، بس انتوا ممكن تغيروا. وبحليها بدبس التمر، ممكن تحلوها بدبس الرمان، بعسل اسود، بعسل ابيض، المتوافر عندكم. زيت حتى اللي بنضيفها عليه انا بحب احط زيت جوز الهند، ممكن تستبدلوه بزيت تاني او زيت الزيتون كمان. بنفردها على ورق زبده وبندخلها الفرن من 7 ل 10 دقايق، ما تسيبوهاش كتير لان انتوا هتلاقوها بتستوي بسرعه جدا وبتقرمش بسرعه جدا. هتلاقوها شويه في الفرن لسه باينه انها مش مقرمشه، بس مجرد ما تطلع وتبرد هتسمعوا صوت القرمشه اللي انتوا سامعينه في طول الفيديو ده. احلى حاجه ممكن تفطروا بيها، احلى حاجه ممكن تتعشوا بيها مع لبن او